في تواصل مع السلطات السورية حول الآلاف من السوريين الذين ينوون العودة إلى سوريا، والموضوع أنا عادة ما بحكي، بتشوفوه لما بصيروا بالبصر.